سلام الغزالات، نتمنى تكونوا بخير على خير، اموركم هانيه، صحتكم مزيانه. اليوم غادي نشارك معكم vlog. مشيت لبزاف ديال البلايص، اكتشفت les soldes ديال اليوم. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وفرجه ممتعه، وما تنسوش ال like والاشتراك بالقناة الى عجبكم الفيديو. ए दिल है मुश्किल। तेरे बिना जिंदगी से कोई शिकवा तो नहीं, शिकवा नहीं, शिकवा नहीं, शिकवा नहीं। انا حبيباتي بغيت نشارك معكم هذا اللي كيبيع ال confiture. الصراحة عنده جميع انواع الكونفيتورات، اشكال وانواع، جميع les goûts اللي عنده. الصراحة كنت باغا ناخذ، ولكن كان زحام عنده. وانا في الطبيعة ديالي كنبغي نقرا المكونات، حيت راه النصارى ما فيهمش الثقه. المهم المكونات هما اهم حاجه، قراي les ingrédients اللي كاينين في اللور ديال المنتوج وتشوفي التاريخ الصلاحية ديالو. هنا حبيبتي كاين حتى العسل. جيت هنا عند هذا كيبيع الصابون ديال صاحبنا ديال الطفوله، راكم عارفين شنو كنقصد. راه déjà كنت هضرت لكم على القصة ديالي معاه، مع هذا المخلوق العجيب. المهم هنا كنشوف هذا الكتاب. هذا الكتاب فيه الشرح ديال les savons اللي كيدير bio. وهنا كاين واحد la liste فيها الاثمنه، كان بان ليا قبيلة الاثمنه فيها. المهم ما علينا، مشيت بغيت نشارك معكم داكشي اللي كيبيع. وهنا حبيبتي كاين عاوتاني les confitures، ولكن هاد المرة دارهم هذا في هاد الحك هكا، je sais pas pourquoi، ولكن مثير للاهتمام. هنا جيت لهاد ال magasin، ما تخيلوش الاثمنه طالعه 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 للسماء. وصراحة هاد الالوان اللي خرجوا هاد la saison زوينين بزاف، ال gris، ال rose، هاد اللون، هاد الاصفر، صراحة زوينين زوينين. هذا ثمن ديالو مناسب صراحه. هاد التريكويات ثمنهم مناسب، 17 اورو هكاك، الاثمنه ديالهم مناسبين. ولا كاينين شي حويجات مناسبين الاثمنه ديالهم وكاينين لا. وصافي هذا ما كان حبيبتي، نخليكم تكملوا ال vlog. बेकरार करके नहीं। पी लूं तेरे नीले नीले नैनों से शबनम, पी लूं तेरे नीले नीले होठों की सरगम, पी लूं है पीने का मौसम। तेरे संग इश्क कारी है, तेरे संग एक खुमारी है, तेरे संग चैन भी मुझको, तेरे संग बेकरारी है। कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि जैसे तुझको बनाया गया है मेरे लिए। तेरा होने लगा हूँ जब से ये मिला। चांद सा रोशन चेहरा, जुल्फों का रंग सुनहरा, ये झील से नीली आंखें, कोई राज है इनमें गहरा। तारीफ करूं क्या उसकी जिसने तुम्हें बनाया? वो जो मुझ में समाया, वो जो तुझ में समाया, मौला वही वही माया। कुन फाया कुन, कुन फाया कुन, फाया कुन फाया कुन, फाया कुन फाया कुन। पहला नशा, पहला खुमार, अगर तुम साथ हो, नया प्यार है, नया इंतजार। इंतजार। कर लूं मैं क्या अपना हाल, ऐ दिल बेकरार, मेरे दिल बेकरार। وهنا الغزالات جيت ل Yves Rocher، اكتشفت واحد la gamme جديدة خرجت، وهي هذه اللي في ال rose وفي l'orange. الصراحة الريحة ما نعاودش لكم، يا سلام فوق الخيال. وهنا جيت الجهة ديال les rouges à lèvres و les gloss. انا هنا غادي تشوفوني هزيت des rouges à lèvres هما اللي كنستعمل عادة، هذا خفيف كنستعملو بشكل يومي ملي غادي نخرج. كاين واحد اخر غادي نكون هزاه، هو صراحة foncé شوية، يعني يصلح للمناسبات، مثلا شي مناسبة غادي ليها بالليل، شي عرس، المهم شي اسبوع ولا شي حاجة بحال هكاك. دابا غادي ندوز حبيبتي الماسكارا. هاد الماسكارا هادي كتكون رقيقه، يعني رقيقه بحال الماسكارا ديال الحجبان ولكن زوينة. كاينه واحدة اخرى غادي نوريها لكم، وهي هادي اللي عندي دابا. عرفتوا البنات، كتطلع الشفار لواحد الدرجة، راه يعني ما نعاودش لكم، زوينة بزاف. هنا جيت لعند les parfums. هاد So Elixir ريحتها يعني قوية، ريحتها قوية وفيها شوية بحال المسك، الا ما خرجت نكذب انا جاتني بحال هكذاك. وهاد So Elixir ما عجبتنيش، اللي في الكحل ما عجبتنيش. هاد So Evidence زوينة. انا حبيبتي هاد ال calendrier هو عبارة عن واحد ال coffret، فيه مجموعة من les produits. هنا هاد la gamme جديدة هي هاد le gel démaquillant ولا هاد ال crème démaquillante. هذه بالنسبة لل pure camomille، بالنسبة للناس اللي كيعانوا من البشرة الجافه. وافضل BB crème عندي هو هذا، كنصحكم به، عينكم مغمضين. شنو تاني؟ هذا ديال ال gommage ديال الرجلين، صراحة انا كنستعملو للرجليه وليديا. واش غادي بغيت غادي نديرو ليديا طبعا، يعني غادي نستعملو حتى ليديا. وهداك le gel حتى هو ديال الرجلين اللي فيهم التعب. وهذه حبيبتي الكريم ديال اليدين، زوينة ريحتها. هادشي كامل ديال الجسم و le corps. هنا حبيبتي جيت ل Sephora، بغيت نشارك معكم les soldes. و هنا la marque ديال Tartare، قلت لك Tartare، كنحلم بالماكله. Tarte اللي سميتها، هادو شي بارفان جداد خرجوا. انا حبيبتي راهم دايرين les soldes في les parfums، دايرين 25% ديال réduction في les coffrets. انا احسن بارفان عندي صراحة اللي هو هذا Good Girl، ولكن الكحل اللي ما فيش ال brillant. عندكم واحد اخر اللي هو ما عرفتش، هذا Nomade حتى هو زوين، Nomade Chloé خطير البنات، كيصلح الجو اللي حنا فيه دابا، اللي هو فصل البرد وهذا. وعندكم هاد ثلاثة ديال ال Nomade خطيرين زوينين بزاف، كاين المجهده وكاين المجهده بزاف وكاين الخفيفة شي شوية. عندكم la marque Sí حتى هي زوينه. وهاد My Way، ناري My Way خطيرة خطيرة خطيره. ان شاء الله ملي غادي نقصوا ليها شي شوية في الثمن غادي نرجع ليها، حيت الصراحة تستاهل. عطوني un échantillon فيها واحد المرة وهبلاتني. هنا la marque ديال Dior، les rouges à lèvres، les vernis، les fonds de teint، مهم بزاف ديال الحاجات في Sephora اليوم. मैं भटकता हुआ बस एक बादल हूँ जो तेरे आसमां पे आके ठहरा। هنا حبيباتي جيت le coin ديال les soins de visage، بغيت نشارك معكم شنو كاين في هاد الجهة. هنا هذا واحد ال masque relaxant ديال ال visage، كنصحكم به، اللي هو هذا القرعة ديالو. شنو تاني بغيت نشارك معكم؟ الفيديو عندي شوية كيتعطل حيت المونتاج. عندكم هذا الكريم هذا. هنا جيت الجهة ديال les parfums، بغيت نشارك معكم هاد la gamme ديال mon Guerlain، خطيره، وحده تنسيك في الاخرى. صراحة عجبوني كلهم بثلاثه، يعني هاد les gammes كاملين اللي داروا هاد المرة Guerlain زوينين بزاف. عندكم هاد الجوجات ديال Insouciance de Guerlain، حتى هما غزالين. هادي خفيفة خفيفة شوية، وهذه مجهده، هذه الموف مجهده على الاخرى، يعني راهم تقريبا نفس تقريبا مقاربين في الريحة ديالهم، ولكن الاولى خفيفة وهذيك مجهده. انا حبيبتي Sephora درت الجديد، درت تخفيض ديال 25% على les coffrets ديال les parfums. هنا غادي تلقاو مجموعة من les parfums اللي داروا لهم التخفيض ديال 25%. तू माने या ना माने दिलदारा, ਅਸਾਂ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਰੱਬ ਮਾਨਿਆ। من بعد ما خرجت من Sephora انا جيت لواحد ال magasin هنا، كيبيع الحويجات، عند واحد الشينوي. اشنو غادي نقول لكم، الاثمنه طالعين، ما نكذبش عليكم، الاثمنه طالعه، غتشوفوا كلشي بعينكم. بالنسبة انا كيبانوا ليا الحوايج qualité ديالهم normal، بحال داكشي اللي غادي تلقاه في ال marché غادي تلقاه عنده، ولكن في ال marché كيكونوا الاثمنه مناسبين. باش انك تاخذ bottes ب25 اورو راه غالي، ما يمكنش شي واحد يعني الاوضاع ديالو يكون، يعني يكون شي واحد ما عندوش الامكانيات يمشي يضرب bottes ب25 اورو، بزاف على واحد هكا. يعني انا صراحة انا كيبان ليا الثمن غالي بزاف، والحمد لله هذا الشيء ما كيعرفش العربيه. المهم صافي، هاد ال botte عجبني هذا، وكاين بزاف د الحاجات عجبوني، ولكن بان ليا الاثمنه ديالهم غاليين. وهنا جيت جهة les sacs والسراول و les manteaux وكل شيء. المهم هانتوما كتشوفوا بعينيكم الاثمنه ديال les sacs، هادو السريولات. والمهم les sacs راه اشكال وانواع، كاين الكبار كاين الصغار، كاين الكبار بزاف. المهم كاين بزاف ديال les choix. هنا لقيت واحد la veste هكا عجباتني، ولكن الثمن ما نعاودش لكم. هذه الملمس ديالها رائع، ما كرهتش نعس على واحد المخدة اللي فيها بحال هكذا. انتم تشوفوا الثمن ديالها غالي، وانا بحال هذا الى قلبتو مزيان في ال marché يقدر يجيبوه لكم الثمن، غادي يقدر يبيعوا لك maximum ب25 اورو، يقدر يبيعوا لكم الى كاع اضطر غادي يقول لكم 30 اورو ولا 35، وانتم والشطاره ديالكم اذا كتعرفوا تشاطروا مع اللي كيبيعوا في ال marché راه غادي ينقص لكم الثمن، ولكن 73 اورو راه بزاف، يعني الحق يتقال. المهم نتوما كتشوفوا بعينيكم ال qualité ديالهم ماشي شي حاجه، ولكن راه غالي غالي على الناس، ما يقدروش يشرو بحال هذا. بهاد الاثمنه، surtout في هاد الظروف اللي حنا كنعيشوها ديال اللي راكم عارفين الاوضاع اللي كنعيشوها من اشهر، الازمة اللي كاين اللي حابس الخدمه، كاين اللي في ال chômage، كاين اللي مريض، كاين المهم ما غاديش ياخد 70 اورو يضيعها في بياسه وحده. ايوا صافي حبيباتي، نخليكم تكتشفوا معايا هاد البوتيك العجيب والاثمنه العجيبة. المهم حبيباتي ما بغيتش نطول عليكم الفيديو اكثر من هكذا. بغيت نقول لكم شكرا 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 على مشاهده الفيديو للاخير. وقبل ما تمشيو حطوا لي واحد like الى عجبكم ال vlog ديال اليوم، واشتركوا عندي بالقناة وفعلوا الجرس وخليوا لي تعليق زوين باش تشجعوني اكثر وتحمسوني اكثر باش نحط لكم الفيديوهات اكثر، وتخلوا العائلة ديالنا تكبر اكثر واكثر. وان شاء الله انا كيف قلت لكم في الفيديو السابق، راني كنفكر انني كنحضر واحد المفاجاة، واحد giveaway، نعتبروه giveaway، كنحضرو الى وصلت لواحد العدد ديال تقريبا 30 K. ملي غنوصل ان شاء الله 30 K غادي نوصل لكم ال giveaway كشكر لكم، وان شاء الله غادي يكون شي حاجة اللي top du top، يعني شي حاجة اللي زوينة بزاف، هديه مني لكم حيت كتابعوني وكتشجعوني و يعني كتعطوني واحد الالهام، واحد الحماس انني نوض نتشجع ندير لكم فيديو. واخا شوية كانت ستريسه بالتسجيل ديال الصوت، ولكن ملي كنشوف الناس اللي كيتابعوني كيشجعوني كنتحمس اكثر. وصافي هذا ما كان. شكرا لكم، ونقول لكم مع السلامة، وإن شاء الله أموركم تكون بخير وعلى خير. إلى اللقاء لفيديو قادم إن شاء الله.